بونجور، صباح الخير. نهاركم مبروك ان شاء الله. أم، البارح درت على المرحوم جمال، ربي يرحمه ويغفر له ان شاء الله. تصون على بالكم كامل سيغمون كو ندفن البارح في الليل. الف رحمه ونور عليه وربي يغفر له ان شاء الله ويجعله من اهل الجنه ويصبر والديه. ربي يصبرهم ان شاء الله ويعطيلهم الصبر والقوه باسكو سي تري فور وماهيش حاجه سهله واحد يشوف وليدو يتقتل. كاين بزاف عباد يموتوا اكسيدون، يموتوا في لي زوبيتو، يموتوا بصح تشوف انسان يعني وليدك ولا خوك ولا طنكوزه ولا صاحبك ولا جارك ولا ان كوليغ ولا اللي هي تشوفوا كيفاش مات، تشوف فيه كيفاش قتلوه. حاجه تبقى غرافي افي. الوغ ايماجين سي بروش كيما باباه كيما يماه كيما خاوتو، ربي يصبرهم ان شاء الله والله يجعل ان شاء الله ربي يعوضهم كل خير فيه، وان شاء الله برك حقه يجيبوه له، يعني سادير الدولة تجيب له حقه، سا سي لو بلوز امبورطون. وهذه هي الدنيا وقاع رايحين لها يا لا فاسون. هي يقولك باللي تعددت الأسباب والموت واحد، سادير الموت هو النهار تاعو وصل. كاين بزاف دي أسباب كيفاش نموت، واحد اكسيدون، واحد مرض، واحد رقد ماناش، واحد كريس كاردياك، واحد افي سي، وهو الله يرحمه ربي كاتب له يموت هذا الموتى وان شاء الله ربي ياخذ الحق في اللي دار فيه هكاك، باسكو هذو سي با دي زاتر هومان بور موا. انا اللي قتلوه بديك لا فاسون ميم لي فيديو اللي شفناهم، انا زدت شفت دي فيديو البارح في الليل، كنت ديجا درت لا فيديو تاع البارح درتها مع الصباح، بصح في الليل شاشت سي انسيبورتابل. سي افرو حاجه حيوان واحد ما يتكش يدير فيه هكاك. كيفاش في لافوغونات كيفاش يواسو فيه بالموس، كيفاش هو ميت، كيفاش هبطوا من لافوغونات، كيفاش سي سي تري فور. دي زيماج ما يتنساوش هذوك. حنا نورمالمون شحال عندنا دي زاني وحنا نحوسو على الحراك ما الحراك والديمقراطيه والشفافيه ونحاسبوا العصابه ونطلعوا بلادنا وكاع هاد لي زاني وكاع هاد الخدمه على فين كونت هذه بور مو همجيه، حاجه اللي ما يستاهلهاش. باسكو ماشي واحد ماناش دايرينهم كامل في قفه واحده لي كابيله، باسكو كاين دي كابيل شد دي فيديو، كاين قبايل ماهوش قابلين شجره، ماهوش قابلين شجره. سي نورمال باسكو ماشي جو بونس با انا بلي كامل لي كابيل يزيتي بور. اقليه داروا داروا، حسبي الله ونعم الوكيل، وان شاء الله ربي يجيب له حقه، وهو ربي يرحمه ان شاء الله مات شهيد سا سي سيغ. موت غدروا به، ذبحوه، قتلوه، دقوه، حرقوه، ومن بعد لا فين بغاو يقطعوا له راسو. سي عفو سي عفو، ربي يرحمه ويغفر له ان شاء الله، ربي يصبر ما عليه. وهذه انا جو فولي بارلي. انا جامي درت دي فيديو ولا مي هذا السوجي سا ما فريمون تالمون راني شوكيا وتالمون هذه ما صراتش من قبل في البلاد. ملي نعقل ما صراتش حاجه كيما هكا. سي تري فور، سي تري فور. ماهيش حاجه اللي واحد يفوت هكا ينساها دو جور او لوندومان. سي بور سا قلت لكم ربي يكون في عون سي بارون و سا فامي والله. وهذه هي جو لي جوست هذه بغيت نديجاجي شويه شا كاين داخل، باسكو راني في كبت. فوالا. pour les jeunes filles
pour les femmes divorcées, pour les jeunes تانيك اللي حابين immigration ولا حابين يستفسروا كيفاش كومون سا سباس في لوروب بور لي بابيي في الخدمه قوالب هذو كامل يا با دو بروبليم. نقدر نفيدكم في بزاف صوالح. وعلى بالي باللي مع الاسبان فتحوا باسكو الاسبان ملي بدا الكوفيد في مارس، رانا دوكا في اوت، من مارس 2020 غلقوا حتى لهذا اوت ما فتحوا. صدير فرنسا كانت تفتح وتغلق، ولا كيكونوا دي كا فريمون اورجون يفتحوا. لي زوتر بي بون جو سي با لوروب ما على باليش، بصح الاسبان هذا وين حلت، ما عندهاش بزاف ملي فتحوا لي فرونتيير. ومام لي كونسولا اللي ما على بالوش، لي كونسولا فتحوا فيزا توريستيك، فيزا تاع ديتوديون، فيزا لي بريداوي بداو بداو. كاين كالكو اجونس توريستيك des agences touristiques, c'est ça, on dit ça. Enfin, des agences, voilà, tout simplement. كاين اللي هما c'est-à-dire يديروا الدوسي، هما اللي يجيبوا لي رونديفو تاع لي فيزا فرنسا ولا الاسبان. دونك خواتاتي اللي كان داير بروجي باش يخرج يحوس، ولا باش يخرج يقرا، ولا باش يخرج ما يرجعش يخرج فوق ايميغراسيون، عم فتحوا في الاسبان فتحوا. واللي يحب رونسينيومون على لي زاجونس اللي في الجزائر يدفعوا لي فيزا اي تو، يجيبوا لي رونديفو تاع الفيزا باردون، vous pouvez me contacter في البريفي، وانا نعطيكم لي زاجونس نيميرو تليفون كامل. Ben voilà, je pense que, enfin j'espère que mon message يوصل، باسكو على بالي بلي انا ديبوتونت وما على باليش اسكو لي فيديو تاعي يتشافوا ولا لا، مي اون سي جامي. انا تفاصيل راني رميتها، اللي يحب رونسينيومون بور ليميغراسيون بور كذا جو سوي لا. ماذا بيا نعاود ولاد بلادي نعاونهم بشي اللي نقدر عليه. نعرف افوكات هنايا ثانيك سبيسياليست في ليميغراسيون، هي سبيسياليتي تاعها ليميغراسيون، تسبق قوالب كيف دير لي بابيي تو سا. دونك celui qui est intéressé, il me contacte. وما خلوا لي دي كومونتير، ومن بعد انايا نتواصل جو فو كونتاكت في البريفي. والحاضر يعلم الغايب. واحده ويسمع فيا دوكا، لا واحده عندها صاحبتها، ولا واحد عنده صاحبه باغي يطلع باغ تاع سا تانتيريس با، عندك خدمتك، عندك حياتك، عندك تو، مي على بالك بلي صاحبك باغي، اعلمو. ou bien sûr abonnez-vous, ça c'est le plus important. هذه bon c'est automatique hein, parce que il a فاتحه une chaîne وراني ندير des vidéos, c'est pour vous abonner, ça c'est clair. انا suis une personne très franche, très directe. Voilà, هذه هي pour les femmes divorcées اللي تحب un conseil، اللي تحب تحكي l'expérience تاعها en privé, hein, je parle, parce que là je suis déjà passée par là وفوتها vraiment très trop difficile. والحمد لله je me suis relevée، هاني وقفت على رجليا وراني الحمد لله، وليدي الحمد لله et tout va bien. C'est-à-dire faut pas désespérer pour les femmes divorcées ولا اللي كيما صالها divorce. faut pas désespérer، faut pas تبكي على اللي رماك، faut pas تقولي خلاص فاتني التخان، طلقت، عندي طفل، عندي 2 دراري، عندي 3 دراري، سي بون، ومن بعد تو ديزيسبير، ومن بعد تكبري قبل الوقت، ومن بعد تشيبي، ومن بعد تعمري دي غيد. علاه؟ باسكو تو ديفورسي. نو، الحياة ما تحبش عند راجل، نو، لازم تسعاي انتي وحدك دوكا، تخدمي، ما عندكش ما تخدميش، ديري حرفه، خياطه، ديري الكاطو، ديري
كاين بزاف دوكا لي فورماسيون، كاين دوك لونساج، كاين لونجيم، كاين دي بوسيبيليتي في البلاد باش يعاونوكم باش تفتحوا لي تي بروجي. بصح باش تبقاي لي بغا كروازي، تتكلي على باباك، تتكلي على يماك، ها خويا جيب لي، ومن بعد شحال يعياو يدوموا لك. انا ما ميغ الله يرحمها رفدت من بعد توفات. دوكا شكون اللي ينفعني؟ ما ندرش على بابا الله يرحمه باسكو عنده دي زاني ملي مات، عنده بزاف. بصح ما ميغ صافي با لونطون، عندها 2 ans، عامين ونص بالذات. بصح انا وقفت، تكلت على روحي، تكلت على ذراعي، وقلت نو، انا لازم جو مو ريليف، ولازم نربي وليدي، لازم نكبر وليدي، لازم نقري وليدي في لي ميور كونديسيون. والحمد لله. alors c'est pour toi انتي la femme divorcée. faut pas désespérer. حياة ما تحبش عند راجل، surtout si tu es jeune. حياة مام إلا كي كبيرة، مام في الربعينات، مام في الخمسينات، مام في الستينات، الحياة ما تحبسش عند راجل. حنا حياتنا لا في تاعنا الصحة غير مازالت بعد الممات عند ربي سبحانه فماك. وي هذيك هي الدار الدايمة، هذه سي اوني دو باساج في هذه الدنيا. واللي دار يخلص، واللي جرحك يخلص، واللي غبنك يخلص، واللي خدعك يخلص. انا كنت نحكي لكم انا واش جاز عليا. سي بور سا ماذا بيا اي وحده تبغي تهدر، تبغي كونساي، تبغي جو سوي لا افيك بليزير، افيك بليزير. انا ماذا بيا نفيد بالاكسبيريونس تاعي واش صرالي قبل وبعد، قبل وبعد، باش تعرفوا باللي، باش نعطيكم هذيك لا فورس، هذاك الدفعه هذيك باللي يا ودي اون افون. ما لازم تشوفوا موراكم. لو باسي سي دو باسي. وما كان هذيك تاع اي مون اكس بالك يرجعني، بالك نرجع، علاه يرجعك؟ باسكو ما كاش ما تبقاش بنا باغ اكسبيريونس. ثانيك طلقت ورجعت، ومن بعد شفت بلي سي امبوسيبل على فعاد طلقت. pour les jeunes filles، pour les femmes mariées, divorcées, pardon. pour les jeunes filles اللي عندها problème de cœur، problème d'amour، اللي عندها problème خدمة، اللي عندها problème ما تقدرش تحكي مع اختها، مع اللي تحب تهدر. فوالا انا ماني لا بسيكولوج لا والو، انا انسانه جزائريه كيما نتوما، نبغي نهدر، جو سوي ترو سوسيال، نبغي نهدر، نبغي لو كونتاكت مع الناس، ونبغي نعاون. انا ربي خلقني هاك، نعاون في اي حاجه نقدر عليها، نعاون اي حاجه. ماشي شرط تسمعيني ونسمعك، باسكو انا ماذا بيا نهضر معاك نستفاد منك، تستفادي مني. ماشي غير انتي تستفادي مني، ما انا نقدر نستفاد منكم. واي حاجه نقدر نعاون، نقدر عليها ونعاون بنات بلادي ولاد بلادي، اي حاجه نقدر عليها جو سوي لا. ماذا بيا انايا افيك بليزير. بور لي فام ماريي ثانيك راني هنايا اختكم بنت بلادكم، اللي تحب دي كونساي في لا كوافور، اللي تحب دي نوفيل روسيت باسكو جو كويزين تري تري بيان، اللي تحب دي روسيت، تحب دي كونساي في لا كوافور، لي زاستوس ناتورال للشعر لابو ثانيك جو سوي لا. وهذه هي. جاسبر برك لا فيديو تاعي تشوفوها. انا شويه حشمانه باسكو سي ما بروميير فوا. البارح سي فري درت فيديو على جال لي زيفينمون اللي صارين، جيتي فريمون انيرفي البارح، جيتي فريمون سو لو شوك. مي اليوم كشغل البارح درت بلو ناتورال، فهمتوا؟ اليوم كشغل راني شويه حشمانه،
وهذه هي، واللي فيها الخير ربي يقدمها، واللي بغى يتواصل مرحبا به، واللي ما بغاش ربي يسهل على كل واحد. وهذه هي. بون جورني ا تو الموند، وربي معاكم، وغدوه ان شاء الله نزيد نخلي فيديو واحد اخر. بون جورني، تشاو تشاو.